الضياف اللي كيمشيو في هاد الحرارة اجلسوا في ديوركم، ما تمشيو عند حد، وحتى لا مشيتي عند شي واحد دي ال goûter ديالك، خبزي الملوي، دي طبيصل ديال الحلوة، دي ال goûter ديالك، ماشي انتي تمشي تجلس واحد اخرين الكوزينة يدير خبز الملوي، يدير اتاي، يوجد، يحط. جلسي اختي في دارك، قبطي ولادك. انا ما عليا ما بيا، جالسين انا وامها حتى دقت علينا خالتي قالك انا راني جاية ندوز معاكم هاد السيمانة العطلة انا والبزاوز ديالي. ناري ناري ناري، المشكلة هادي. جلسي خالتي في دارك، الحرارة هادي شكون ينوض يشقى في الكوزينة؟ ايوا ماشي مشكل، شحال نديرو نت هنايا؟ ندير واحد الملويات ديال الشحمه. ايوا شكون اللي متفق معايا؟ الحرارة ماشي ديال الخرجه، جلسي في دارك، فاش يتبرد الحال سيري اختي تضيفي. ايوا المهم الحبايب ما تنسونيش معكم واحد ال j'aime، واحد ال like، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، فضلا وليس امرا. كيف ما كتشوفوني هنايا ديك الملويات ديال هاد راسونات لينا بكري 6 الصباح كنت كنخبز الملوي، راني شاعله هنايا الضو في الكوزينة، كان باقي ظلام باش نفطرو بكري بالملوي ديال الشحمه. وعاد كتزيد تشرط، قالت لها اختي ما نكرهش شي ملويات الشحمه يكونوا سخونين على الصباح، مع الوالدة ديالي كتحشم. قالت لها واخا اختي تجي تلقاهم ان شاء الله واجدين. ايوا هنا كيف ما كتشوفوني درت 3 الملويات ديال الشحمه. ايوا ديروا معاكم واحد ال j'aime، واحد like، وفعلوا الجرس وكثروا قلوبه باش يوصل.